كهف الكبريت في قارة الكبريت. هذا الكهف صار له فترة طويلة تضاريس. كهف كبير ما شاء الله. استكشاف جديد. حجم المكان كبير جدا. كهف ما شاء الله كبير، يحتاج إنارة. كهف قارة الكبريت بولاية هدم. الكهف كبير يحتاج إنارة. شباب بليتاتكم شباب. عنده ليت؟ يحتاج إنارة. هذا كله مكان روعة. هذا كله عبارة عن ملح. هذا كبريت. كبريت؟ نعم كبريت. كبير الكهف، كبير جدا ما شاء الله. في كبريت، لاحظوا هنا الكبريت. يحتاج كشاف. ها؟ يا اخي احس في هواء يدخل. صاير الفتحة. لا في من داخل. يعني في طلعة بطل. في طلعة روح تخرج من الجنب. ايوه. يحتاج إنارة. ما عندكم كشاف؟ ما شاء الله. ما تكون شمال داخل نفق قدك لحدك كذا. كهف كبير جدا بس ما واضح الإنارة. تو النمر العربي يطلع لكم. لا شفت عوس والله. عوس؟ شوفوا تلاحظوا طالع كان من هنا اول ما وصل. كهف كبير جدا جدا. زين وين الخرجة؟ انتبهوا بس عن اذا في افاعي ولا هذا. هذيك الفتحة. لاحظوا تضاريس الكهف. هي دخلوا وش المهم يا شباب، مكان مظلم. كم تقدير الارتفاع هنا؟ كم متر تقريبا؟ 5-6 متر. 5 لا زايدة. لا لما هذا 15 متر. لا يعني انت طولك مترين قاصر. تضاريس الكهف. 72. شوف هذه نوازل. بطل بيقص بيسوي لك موسيقى. والله ما اعرف. كم المسافة تقريبا اللي مشيناها؟ يمكن 40 متر إلى أو أكثر. تقريبا 50 متر. عميق جدا. شوف الكبريت. لاحظوا فوق سقف الكهف. كهف قارة الكبريت. طبعا شوف مكان الدخول ضيق، وبعدين الارتفاع يوصل إلى 6-7 متر، وبعدين نرجع مرة ثانية إلى النزول. في فتحة أخرى هنا. فتحة أخرى. فتحة من هنا من الجنب، بس كأنه في زحف شوية ولا؟ حد شباب إن شاء الله نشوف الكبريت والملح. هي لكم لا نزل بس تحت. شوف طريقة خروج هذا طبعا هنا. طريقة ضيق شوية. طريقة خروج. شوف الكبريت. هذا عن الدخان. شوف الكبريت هنا. دايموند. بعدين نشوف المكان هنا مرتفع تقريبا. تلاحظوا
تضاريس الكهف. عندك خروج. هذه الفتحة خرجنا منها الحين. الظاهر انهم منهم هم الخروج. شيء جميل. إذا ما طلع لكم أسد منه. ها أبو آدم؟ ها؟ هنا في آخر أسد. ما شاء الله المكان رهيب. وقف.